مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد، معاكم ولد النوري كالعادة في réaction جديدة. وتوا صاحبي جبت لكم titre ليبي كالعادة والعويد، والله لا يقطع لنا عادة. اخواتي الليبية نحبكم برشا شباب. MD مهدي يجينا ب titre اسمه الكبير، هو واسمه صعيب هذا 6 News Music، ما عرفتوش شكون او باش نسمعوا له اول مره، يا اما اسم prod يا اما اسم rappeur. والله اول مرة باش نسمعوا معاكم ال titre، عنده ساعة تقريبا من اللي هبط ال titre، عامل قريب 4000 vues على اليوتيوب و1600 j'aime، وطوله 3 دقائق. وكهو جو كبير على الاخر، MD مهدي منظم bro. برا نبداو في ال réaction، ما نطولش عليكم شباب. برا بابا برا، ما تبخلش على ولد النوري فك ال like. العاصمة عسيان، وين الصوت؟ وين الصوت يا MD مهدي؟ كيفاش تو؟ اسم ال prod كايني هذيك كان اسمها صعيب، مع كل احتراماتنا ما اسمك صعيب bro، ما نجمش نقراه. هايا وين الصوت عاد؟ وبدا الصوت. Yo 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 yo. صاري صاري صاري. اللقطة فيش lyrics video music هذا normalement، اما bro فزت yo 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 yeah، والله مرض يا bro، والله مرض يا bro. اسمع اسمع الكبير، حلوة اللقطة، حلو والله حلو. تعجبني خويا كي يدخلها هو وش اسمه اللي معاه مشكور يا Yo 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 yeah. ديوي Records bitch. هاك تشوف الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا كفوف، بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف، دوات عطيت بظهري طول الرشق وفي ظهري سيوف. اسمعني اسمعني اسمعني، ياك تشوف وقع ايه bro، كاس حريت كاس حريت دخله كاس على الاخر bro. اسمع. ديوي Records bitch. هاك تشوف الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا كفوف، برا بابا. بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف، صح. دوات عطيت بظهري طول الرشق وفي ظهري سيوف، شو مازال بنشوف؟ دويت عطيت بظهري طول رشقوا فيا سيوف، ايش مازلت تشوف يا bro؟ قرب تعال شوف الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا هذا يا كفوف، صاحبي. بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف، إيه بابا. دوات عطيت بظهري طول الرشق وفي ظهري سيوف، شو مازال بنشوف؟ فهمتش اللعبة على جاي خويا تقوت في اي قلت لك زوز باش يرابيو bro، شكون هو هذا؟ شكون هو هذا يا صاحبي؟ ما فهمتش قاعد يعني. اي باهي يا صاحبي، باهي باهي ال rythme على الاخر. قرب تعال شوف الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا كفوف، أسمع، أسمع. بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف، دوات عطيت بظهري طول الرشق وفي ظهري سيوف، شو مازال بنشوف؟ والله والله. فهمتش اللعبة على جاي خويا تقوت في طريقي انت الزحمة وبي لعبة تتروض، طلعكم من الزحمة وخليكم من القول اللي تحبه وتستحلى هنا الموسيقى كون. جاني طلبني في beef قلت له okay، ما عندك ما تضيف كان ال bullshit قول كيف. جيني طلبني في beef قلت لها okay، ما عندك ما تضيف كان ال bullsh او yo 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 سيرو برجولية، شكون هو هذا؟ كيف صحراو bro؟ وخليكم من القول اللي تحبه وتستحلى هنا الموسيقى كون. تحب ما تستحلى هنا الموسيقى كون. جاني طلبني في beef قلت له okay، ما عندك ما تضيف كان ال bullshit قول كيف، ما عندك ما تدير انت loser، حفيت روس لما شفت هالباروس طولت شاومني عيب حشومة مش تقول الدكس we niggas، من يامات كان الكبير مكس، درنا حصص ساعة 1 تروح عكس. درنا حصص ساعة 1 تروح عكس bro. اوي يوي يوي ولا مريض. كزفت عينك تلقى روحك عكس. شدني كان قدرت نشدك نسحب فرد الفرد للمجموعة المجموعة للفرد، انت تعيط هلبا جرب نقص كرت، نفخ وجهك نفخ تتسرمح في البرد، تتعرض للضرب تتكى بالعرض وين البلط. تتعرض للضرب تتكى بالعرض سينو صاحبي، شكون هو هذا؟ شكون كسح برشا صح والله، كسح برشا ريمات وموزيكا و rythme مزيان على الاخر bro، تكنيكات صاحبي من عالم اخر. انت يلي اخترت تكون قرد سيرك نصطدم لس انت اللي اخترت تكون قرد سيرك. كان قدرت نشدك نسحب فرد الفرد للمجموعة المجموعة للفرد، انت تعيط هلبا جرب نقص كرت، نفخ وجهك نفخ تتسرمح في البرد، تتعرض للضرب تتكى بالعرض وين البلط. انت يلي اخترت تكون قرد سيرك نصطدم لسلك الحرب نوقف نشعل لنا في الدم، سكر لازم صمت سكر ناقص حرك سكر صاير غلط تنتر تن. تنتر تنتر تنتر. تحسه ماشي ب rythme كاسح bro، même توا يخدم في ريمات مزيانين على الاخر والله، وبالتقشتيل قاعد يرابي اقسم بالله. تنتر. سكر صاير غلط عاود ادخل في جديد تلقى مخ في الكلام. رجعنا normalement ال MD مهدي يغني. رجع الMD مهدي يغني. اسمع bro، دي موزيكا كي اصحاب. بلا سلك الحرب نوقف نشعل لنا في الدم. سكر لازم صمت، سكر ناقص حرق، سكر صاير غلط. سكر صاير غلط، عاود ادخل في جديد تلقاه مخفل كان اتصلت. تقرب وتفرج على العرض، ربنا يعدي زي المرض. مش مسيز مش تريز، والنقاب عليكم فرض. قاعد ما بداتش في الخرط. من يامات الكبير بادي فريدك وسكات، من يامات المهدي يختم كلها تسكر في البيتات. الويح من ايامات المهدي يختم كلها تسكر في البيتات bro. اي صاحبي، اي صاحبي، اي كاسعة bro. عرض ربنا يعدي زي المرض، مش مسيز مش تريز، والنقاب ربنا يعدي زي المرض، مش مسيز مش درجة زي طب عليكم. فما parole كاسعة على الاخر صاحبي. فرد قاعد ما بداتش في الخرط. من يامات الكبير بادي الفريدك وسكات، من يامات المهدي يختم كلها تسكر في البيتات. الويح وتقطيع ريمات، من يامات الكنجزات، من يامات الفريمني قريب في الكبير مبات. نيمة الكينج زداد خويا، تحياتنا للكينج زداد. وكان يرجع يرافي الكينج زداد تشوف تو تشوف bro كيفاش تتقلب ال scène الليبي على راسها صاحبي، والله العظيم والله مش العظيم. تريز والنقاب عليكم فرد، قاعد ما بداتش في الخرط. من يامات الكبير بادي الفريدك وسكات، من يامات المهدي يختم كلها تسكر في البيتات. الويح وتقطيع ريمات، من يامات الكنجزات، من يامات الفريمني قريب في الكبير مبات. وهاك خود كان ما عجبكش كلامنا نيك نوض رايمات. وهاك خذ كان ما عجبكش كلامنا نوض bro. فما مرض، فما مرض، فما منه صاحبي. كبير بادي الفريدك وسكات، من يامات المهدي يختم كلها تسكر في البيتات. الويح وتقطيع ريمات، من يامات الكنجزات، من يامات الفريمني قريب في الكبير مبات. وهاك خود كان ما عجبكش كلامنا نيك نوض رايمات. من اللي مات ومن اللي قعد في ال scène موجود يفوت الحدود. الجن اللي في الراس ينوض، مكلوب اكتر من الكلب، الكلب يخش يطلع معدود. مكلوب اكثر من الكلب، الكلب يخش يخرج معذوذ يا bro. برشا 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 métaphore كاسعة هذه، برشا métaphore كاسعة هذه. يوم الطيزات تقول معتيز معبي خزيز، ماك متعود على البطاطا وهي كبرت من الزلاز. الجروب كنت متعود على البطاطا وهي كبرت من الزليز. من اللي مات ومن اللي قعد في ال scène موجود يفوت الحدود. الجن اللي في الراس ينوض، مكلوب اكتر من الكلب، الكلب يخش يطلع معدود. العيون مطيزات تقول معتيز معبي خزيز، ماك متعود على البطاطا وهي كبرت من الزلاز. الجروب جاي خوي العزيز، دمك بارد فكرة شارد، تقول جايبينك في فريز ديب ويصطاد في معيز. زكم الدولة القحبة تقول جايبينك في فريز ذيب يصطاد في معيز. حلوة ال métaphore هنا وحلوين الريمات اللي قاعد يخدم بيهم. نخشوا مش حسب للطلعة، خش لل scène ندور فيهم ما لقيتهمش نرفس رفس. لمبة خش لي سوق زبوب يرعى لابس فرع، ما تقوليش الامور طيبة وانت اللي تطيب في الحبس. هاك ما تقوليش الامور طيبة وانت اللي طيب في الحبس. على شكون هنا؟ فيها clash apparemment قاعدين، انا فهمتني قاعد نربط في المواضيع. فما clash، نسمع في برشا كلام مرمي لبرشا عباد وحسيت لي فما clash. اما توا حسيت بالرسمي اللي فما clash. من الاول قلت فما clash وبعد قلت ليه كلام بركة، فهمت؟ توا فما clash. شارد تقول جايبينك في فريز ديب ويصطاد في معيز. زكم الدولة القحبة نخشوا مش حسب للطلعة، خش لل scène ندور فيهم ما لقيتهمش نرفس رفس. لمبة خش لي سوق زبوب يرعى لابس فرع، ما تقوليش الامور طيبة وانت اللي تطيب في الحبس. هاك تشوف وريتها اللقطة فيش قال له ما تقوليش الامور طيبة وانت اللي طيب في الحبس. على شكون يحكي هنا ما عرفتش bro. الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا كفوف، بروحك توا تعرف. نرجعوا لل refrain هنا برجولية titre متكامل صاحبي، عجبني على الاخر. شو مش حسب للطلعة، خش لل scène ندور فيهم ما لقيتهمش نرفس رفس. لمبة خش لي سوق زبوب يرعى لابس فرع، ما تقوليش الامور طيبة وانت اللي تطيب في الحبس. هاك تشوف الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا كفوف، بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف. دوات عطيت بظهري طول الرشق وفي ظهري سيوف، شو مازال بنشوف؟ اقرب تعال شوف الواقع مرمدنا كيف يشلبخ فينا كفوف، بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف. بروحك توا تعرف كان ما عرفتش المعروف bro. دوات عطيت بظهري طول الرشق وفي ظهري سيوف، شو مازال بنشوف؟ اي بابا وفي ال titre احلى ناس والله، احلى ناس واحلى ليبيا. titre خفيف نظيف برجولية، فيه متكامل، فيه برشا تكنيكات، برشا موسيقى كاسحه. سمعنا اخويا، سمعنا titre كاسحه على الاخر bro. تحياتنا اخوتنا الليبية، ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction. ما تبخلش على ولد النوري، فك like subscribe فعلك الجرس باش يوصلك كل جديد. commentaire مزيان كيفك و titre في الكومنتات تحبني نعمل عليه réaction. تقابلوا في réaction جديدة ان شاء الله. نحبكم برشا شباب، bye bye.